अस्सलामुअलैकुम फॉरेक्स ट्रेडर्स, كيف الحال اخوان؟ ايش اخبارك؟ كيف صحة؟ اليوم سوي تعليل مع الإليت ويفز. هذا H4 chart حق H4 حق ذهب جولد. اخوان انت عارف هذا إليت ويفز، انا اوريك اول هذا إليت ويفز 2، هذا 3 وهذا 4، خلاص الحين ارجع للخمسة إليت ويفز. إذا حضروا تحت من 1853 واحد شيء أنا بريك، أنا سوي ستارت حق انترادي تريدنج كومبليت كورس لل 30 يوم. إذا أنت ما يقدر تشيل فايدة من السوق وأنت يبغى تعلم حق انترادي تريدنج كامل تعليم لل 30 يوم. بعد ال 30 يوم إذا أنت اكسبيرينس أقل شيء 6 شهر إلى 1 سنة في السوق أنت موجود، وانا سوي 30 يوم تعليم ان شاء الله. بعد ال 30 يوم انت يقدر تشيل فايده 2% الى 7% يوميا، يعني حوالي 50% الى 100% شهري انت يقدر تشيل فايده من السوق. وانا ماسترز، نحن نسوي تعليم اسمه ماسترز اوف انتراديز، ونحن ستارت فروم 1 جولاي 2021 1 جولاي 2021 سوي ستارت تعليم في العربية 30 يوم. إذا أنت رغبة وأنت يبغى تعليم هذا $500 لل 30 يوم، وإن شاء الله تعالى بإذن الله أنا كثير طالب الحين شيل فايدة. أول في خسارة كثير 10 20,000 30,000، الحين هو روح من فايدة كل يوم هو شيل من 2 إلى 700، يعني 2% إلى 7% هو بشيل فايدة. وإذا أنت يبغى تسوي كومنتس أنا أعطيك رقم وأنت يقدر most welcome. You can join me. Friends, this is first Elliott waves, this is second, third and this is 4. هذا 4 وإرجع هذا 5. إذا هذا روح تحت من 1853 1855 وهذا يقدر روح هنا سترونج سبوت 1846 و 1800. إذا وقت حق سيشن حق أمريكان السوق نفسه وقت روح تحت، هذا يقدر روح تحت 1839 قريب فوق تحت. وإذا روح فوق سوق بعد 1874 أنت يقدر تريد هذا روح 1882. هذا آخر شيء مكان شان هنا في strong resistance. So thank you very much friends. Have a great and successful day. Goodbye. Like, share and subscribe my channel. And if you want any information friends, you can